مولعين السقاية عشان مفيهاش ميه النهارده كده. اللهم صل على النبي، 37 يوم زي ما انتم شايفين كده. بقى ان شاء الله الحمد لله كده كمل ال40 وهنشوفهم دلوقتي. هنذبح بقى اهو. تمام تمام التمام اهو زي ما انتم شايفين كده، ماشي بالشكل ده كده اهو. جبنا كتاكيت صغننه لسه جديده. صلوا على الرسول ووحدتوا لا اله الا الله. يلا شوفوا الشوك على خير بقى ان شاء الله، ما نذبحهم وننضفهم. اه